أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله علي عليه الصلاة والسلام. أشهد أن علي ولي الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.